ويا hello، واش راكم؟ شوفوا، غبت عليكم فترة، راني مع les contrôles. واش نحكي لكم، حالتي راهي حالة، معليش. المهم واحد ما يسقسي عليا، واحد ما حوس عليا، ما تزيدوش كاع تهضروا معايا واني زعفانة عليكم. المهم اليوم حنبارطاجي معكم la journée تاعي كامل كيفاش يعني جازت هاد la journée. نهار يناير ما قريناش، donc profitيت خرجت نشري حوايج. حبيت نشري gilet، راكو على بالكم les gilets هاد العام هم دايرين حاله، mais finalement لقيتهم ما لقيتش كاع قدي. gilet اللي نقيسو يعجبني نلقاها عريض. بارطاجيت معكم هكا لقطات تاع حوايج تاع الشتا، ومن بعد رحت شريت هكا شوية حفايس كانوا ناقصيننا. المهم دوك نوريكم واش شريت. شوفوا، شريت الرشته كيما قلت لكم. pourtant حنا ما نديروش يناير، ماشي ما نديروهش، ما نحتفلوش به ولا زواج الحرام ولا لا لا، انما ما نديروهش حنا، ما نقبايل ما والو، خاطينا. mais انا هاد العام كي شفت الغاشي كاع داروه كلش تشهيت ودرت، يعني طيبت وكلش، mais ماشي على يناير، جو طيبنا برك و normal. انا شحال قلت من خطره يناير في الفيديو، راني غير يناير يناير. المهم شريت الرشته، شريت هادوك تاع les boîtes تاع الموسكوتشو تاع الكيك، عجبوني grave. وشريت تاني مقلة تاع les crêpes، شريت les lingettes، وشريت تاني هادوك الكيسان ب les couleurs 20 mille الواحد. نحب انا نبدل الكيسان، الغاشي يبدلو في الطوموبيلات وانا نبدل في الكيسان، لا علينا. وشريت تاني هاد ال basket عجبتني، خفيفة، على بها شريتها. وانا حبيت basket ب la couleur فيها شوية يعني noir باش نلبسها يعني في ال sport. المهم وراها رحت خملت البيت، عبالكم بيتي كيفاش راهي مع les contrôles، وانا من النوع اللي فوضوي، تلقاو حوايجي قاع مرميين والقامان الورق مرميين في الارض. المهم باش يدخلوا لي المعلومات نعاني. المهم مور ما خملت الحالة شوية شوية رحت درت القلب اللوز. c'est la première fois اللي نديرو، درت تاع ام راشد وال résultat ومن بعد نوريها لكم. شوفوا، بارطاجيت معكم السميد اللي خدمت به، parce que على بالكم السميد خشين كاين بزاف انواع، والقلب اللوز لازم كيما قلت لكم، يعني القلب اللوز لازم له سميد spécial، جو هذاك الخشين كامل. موراها يعني درت القلب اللوز، خليته يريح، وراح درت شوية بغرير. الله الله، شوفوا الحبة الاولى وخرجت لي، يعني الله يبارك، خرج مثقب وخفيف وبنين. درت بغرير تاع ام وليد، شفت الغاشي كاع دايرو على جال يناير، حتى انا درته وجا ما شاء الله، جا يعني روعه خفيف. ماما دارت الرشته، عاونتها، قالت لي رحي لي حبه لفت، يعني تقلي بها الماكلة باش المرقه تجي ثقيلة وخاطره. اللي ما يعرفهاش راني قلتها لكم.